شيء. صحيح انتصار ثمين، خاصة في ملعب صعيب كما ملعب الروسيات. اليوم شفنا فريق الحقيقة محترم جدا و on s'attendait باش تكون مباراة صعيبة. نعرف المنافس خارج من défaite معناها الماتش الاخراني، donc باش يعمل réaction. اليوم مدرب جديد، نعرفوا معناها لمدرب جديد تكون حافز بالنسبة للملاعبية. الحقيقة مباراتنا كانت سهلة، لكن الحمد لله معناها on a bien géré معناها الماتش نتاعنا. سجلنا في مرحلة أولى وكنا قادرين باش نجسموا، حتى وقت اللي في les moments faibles نتاعنا عرفنا كيفاش نجيريو المباراة نتاعنا. في الاخر التغييرات اللي قمنا بها باش نعززوا خاصة من وسط معناها الميدان وخط الدفاع، لانه عارفين انه اللاعبين اللي دخلوا مع الفريق المنافس معناها سريعين ويحبوا المساحه. حاولنا معناها ال bloc نتاعنا يتيح شوية باش نلقاو المساحات في ظهر المنافس، وذاك اللي نجحنا فيه في اخر المباراه. الحمد لله 3 points mérités، مع العلم انه اول مرة معناها شباب قسنطينه الموسم هذا يربح deux matchs معناها successifs. ظهر لي المرة هذه جات من رويسات من ملعب صعيب. ان شاء الله معناها تخلينا نخدموا في اريحية وتخلينا نتحسنوا باش المباراة الجاية نعملوا مردود افضل.